بحس بدي اصور، ما في. قد ما فيك، مشي مشي. okay مروان لحظة. على ال top خليهم ينزلوا ويطلعوا، على تاني top abs كون انا جيت. بيعرفوا ليش تاني top؟ ايه قال لهم. top؟ عمول coach، coach 3 دقايق. انا كمان؟ لا لا coach لا بربك. تعمل انت coach محلي. يلا انت ما بتركض بس. يلا top. ما بيسمعوا الكلمة، ما بيسمعوا الكلمة. ما تخليه يوقف. قل لهم. Guys، guys، هو ال coach for 3 minutes. تنزلوا مثل عادي. يلا لا عن جد على ال top، على ال top. يلا يا حنان، حنان، run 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 run. Top top. انا رح اركضي اركضي عقبال، اركضي اركضي. Top هايدي، top top، خرجي top. شاطرة طلع من ابراهيم وبركضي برا. Top top top. يلا top top. برافو رافائيل. Top. Top. برافو نسيم. Top. Nice guys. شفتك. 10 down. يلا يلا down. Okay عم ضيع وقت، عم ضيع وقت. 10 يلا 9 8 7 6 5 4. ما تدق بالارض. 3 بعد go down up 2 freeze. بس على النص. اطلع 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 علي بس نزلت شوي بس خليك هيك. Okay يلا up. Up. Come on. One more. تعلميهم اياها؟ Okay يلا ما بين حتعلمكم اياها. هلا متذكرة step by step بس انا بساعدك. Okay. من بعدها رح ترجع تعمل اللي بدك اياه. معنا بعد 10 minutes بس نرقص فيهم. ايه ومن بعدها رح نكفي training. بدك تساعدنا ولا شو؟ okay thank you. طب لما انسى بس بتقلي. بدك توقف بالنص هيك؟ ايه؟ ولا بدك تتمرن معنا؟ بدي اتمرن معهم، بس لو بعرفها بتمرن. ما هلا ما بعرف حتى اعطيكم اياها. علي وينك؟ والله انا opening ضليت لحظة شوي please، عم بحكي علي. 1:30 طلعت اخذ shower وكذا خلاص. فدك okay ما في مشكلة. انا نسيت. ماشي، عملنا نحن warm up وعملنا هلا اول غنية. ايهاب وينه ايهاب؟ okay حترجع على بال هلا تعطينا اياها، تعطي steps تبع عاملها انت already بتعرفها. جو 2 3 and 4 5 6 7 8 1 2 3 and 4 5 6 7 8 1 2 3 and 4 5. فيك تفلك كل ايديك، اذا ما تشوفك ايديك هيك او هيك او هيك او هيك او هيك. 10 push ups. مش 10، نطلعهم كلهم على ظهرك بتطلع فيهم push ups. حاطط لك سمير تحتك. انا حملتهم. بس هيك في عنده قوة كثير. بعرف.